السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهاردة كان لقاء الزمالك وبروكسي في كأس مصر. ألف مبروك لنادي الزمالك طبعا. 5-2. بس عايز أقول لكم والله أنا بتفرج على الماتش من الدقيقة 3 من ساعة ما جبنا الجون، أول جون، بعد كده الدقيقة 7، بعد كده الدقيقة 8. قلت بقى خلاص احنا كده مهرجان اهداف، يعني ممكن نخش على الرابع والخامس وانت طالع بقى ما تعدش. فهو ده اللي انا كنت يعني خلاص جه في دماغي وجه في عقلي ان انا خلاص هتفرج على الماتش من ناحيه من طرف واحد وخلاص على كده. فاجي بقى اللي ايه الزمالك بيحطنا كالعاده كايه ده كان طبيعي بقى، اللي هو بيحطنا في كهربا، بيحطنا في برجله. طب ليه انت كسبان 3-0 وبتلعب كوره من اول دقيقه لغايه مثلا 10 دقايق بتلعب كوره؟ ليه تعمل مثلا واحد زي يوسف اوباما؟ انا مش عارف يوسف اوباما حلو ولا وحش بجد، ما اعرفش يوسف اوباما حلو ولا وحش. ما اعرفش يوسف اوباما ينفع يلعب في الزمالك ولا ما ينفعش، مره تلاقي حلو مره تلاقي وحش. طب هو لو جينا مثلا نبيعه هنبيعه، لا خليه حلو. طب ما تعرفش يوسف اوباما عايز مننا ايه، ولا يوسف اوباما حلو ولا وحش؟ انا عن نفسي ما اعرفوش، يعني ما اعرفش شخصيته بصراحه. يعني اللعب بتاعه مختلف جدا، مره حلو قوي ومره وحش قوي، مره حلو قوي مش عارف، يعني مش عارف احدده بصراحه. ده بالنسبه ليوسف اوباما. بشكر فرقه بروكسي، كانت عامله ماتش كويس جدا جدا، خاصة بعد الجون الثاني، الجون العالمي الثاني بتاعهم ده جون جميل جدا جدا. فعايز اشكرهم على الاداء دوت وعلى الروح اللي كانوا بيلعبوا بيها. كانوا بيلعبوا بروح بعد الجون الثاني اكتر من الزمالك بكتير. كان النهارده من نجوم الماتش يعني عودة حميدة بقى محمد صبحي بقى له 3 ماتشات دلوقتي ما شاء الله عليه. انقاذات كتيرة، تصدي حلو، وبدأ يرجع تاني لمستواه اللي احنا كنا نعرفه. بالنسبة لحمدي المسلوسي نفس الطبيعي، يعني طبيعي اللي هو المستوى بتاعه طبيعي، بقاله حوالي مثلا داخل في 2 اهوت او 1.5 سنة. خلاص مستواه ثابت على كده، وراجل بيلعب بروح، وراجل بصراحة بيجيب اهداف قاتلة. الكونفدراليه برضو جاب لنا جونين كده كانوا مهمين جدا. والراجل بيلعب بروح بحماس، بس مش واخد حقه في الاعلام بصراحه. تعالى بقى نروح لمين، البرنس ده بصراحه انا اول ما جه الزمالك يعني حسيت اللي هو ايه، هيبقى تقيل قوي على الزمالك. يعني حسيت اللي هو هيبقى تقيل قوي فعلا على الزمالك ومش هيقدم حاجه للزمالك. دلوقتي رمانة الميزان، مفيش كوره بتعدي الا لما بيلمسها، مفيش كوره بتعدي الا لما يلعب زمايله يمين شمال. عبد الله السعيد 39 سنه و4 ايام، الراجل دوت يعني ما شاء الله عليه يعني بجد. النهارده لعب 90 دقيقه، ال 90 دقيقه كلها تحركات، كلها جري يمين وشمال بيعمل تمريرات حاسمه. راجل مهم جدا جدا في الوقت اللي احنا فيه نادي الزمالك. برضك ناصر ماهر، الراجل ده برضك ما يعني مظلوم شويه. الراجل ده عنده سرعه، عنده مهاره، تصويب على المرمى حلو جدا. فالراجل ناصر ماهر ده برضك لعيب كويس جدا. ففي كام لاعب كده يعني الحمد لله هم الموقفين الزمالك على رجليهم شويه. دونجا بقاله حوالي مثلا 2-3 كده في الضياع خالص، بيلعب بالستار. مش زي دونجا من اول الدوري ما بدا. وبيتكلم بقى على الكابتن مصطفى شلبي. انا نفسي مصطفى شلبي يغير لعبه شويه بقى. هو الريتم المعروف 1 على 1 من الطرف الشمال، هيعدي رفعه شكرا خلصت. لا احنا عايزين بقى مصطفى شلبي يطور من نفسه شويه، يعني على الاقل مثلا يخش بقى في العمق، يغير طريقه لعب مفهومه جدا جدا، يعني هي معروفه جدا جدا. النهارده عوده بقى حميده لناصر منسي، اللي انا كنت من زمان نفسي اجيب جون، عشان الراجل ده بجد يعني بيبقى فايق وفورمه، بتلاقيه
لعيب كبير جدا ناصر منسي، بس هو للاسف بينزل الماتش اللي فاتت كان بينزل تحت ضغط جامد قوي. يعني ممكن تلاقي النتيجه تعادل، مغلوب الزمالك مغلوب، كان بينزل تحت ضغط جامد جدا. وفي نفس الوقت يبقى لاعب عليه الجزيري، وكان موجود سامسونج من ساعتها. فده كله كان عليه ضغط جامد جدا جدا. فان شاء الله ان شاء الله ناصر منسي يرجع، والنهارده سجل هدف كويس. ومبروك للنادي الزمالك على بروكسي وجمهور النادي الزمالك 5-2. ان شاء الله بقى عايزين ندعم الفريق بالاحسن واحسن، يعني لان احنا دلوقتي الفتره اللي احنا فيها ديت محتاجين لعيبه كتير بجد. يعني احنا محتاجين دلوقتي على مثلا عايزين 5-6 لعيبه، 5-6 لعيبه بالذات في مركز الدفاع. ما عندناش دفاع خالص، ابيض ابيض. يعني الدفاع عندنا كل سنه وانتم طيبين. احنا عايزين ندعم الهجوم وندعم الدفاع بتاعنا، ونشوف لنا باك شمال محترم مع احمد فتوح، اللي هو النهارده اول ماتش ليه بعد عوده، بس مش عاجبني اداؤه خالص. بيلعب باستهتار، بيلعب بطريقه مش عارف. فان شاء الله اللي جاي احسن. ومبروك للزمالك 5-2، ومبروك للجمهور النادي العظيم اللي انا منه، ويعني بفتخر ان انا من جمهور نادي الزمالك. والله العظيم بجد انا مش بتفرق معايا بطولات، اللي انا اخد بطوله ولا حاجه، لا انا فعلا احنا بنحب النادي دوت يعني مش بالبطوله. والله يا جماعه النادي ده احنا بنحبه من ساعه ما انا اتولدت، ما عرفتش اشجع غيره بصراحه يعني. فمبروك النهارده للزمالك وجمهوره العظيم المحترمين، واشوفكم في فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.